بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، سبحان الله، سبحان الله. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم الله أكبر. فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم الله أكبر. فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. الله، ما شاء الله. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم क्या कहने, सुभान अल्लाह. فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. سبحان الله، ما شاء الله जी. ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وكان الله عزيزا حكيما. صدق الله العظيم.